فبما انك عايز تخش في انواع كانت هذه الانواع مش موجوده في مصر وعليها طلب في السوق العالمي، اطلب منك ترجع لورا وتزرع النخله وتستنى 8 سنين ولا 10 سنين عشان تبتدي تاخد هذه الانواع بالجوده اللي انت عايزها وتصدر لها وتوجد لمصر مكانه في انواع البلح دي. دي حاجه عملتها الشركه دي. تاني حاجه عملتها، بدات ان هي تشتغل في انها تعمل مع المزارع اللي كمان بتتعامل معاها انها تبتدي تعمل توعيه زراعيه. يلا بينا تعالى نشوف ازاي نراعي النخله كويسه عشان تدينا جوده عاليه بكواليتي عاليه. فابتدوا ان هم يعملوا الجزء الخاص بالتنميه مع المزارع اللي بيتعاونوا معاها. الحاجه التانيه الحلوه بقى، ازاي بقى ناخد من منتجات البلح دي ونعمل R&D عليها ونطلع برودكتس تانيه. يعني طول عمرنا عارفين البلح، عارفين العجوه، طيب ما في